فما نهار قاعد في الصاله انا وعائلتي، ودرا كيفاش جبدنا الموضوع نتاع الباك. دي خاطر انا نخمم وبديت نحكي لهم على ال goals نتاعي بعد الباك، معناتها وين نحب نقرا، شنو نحب نقرا، الحاجات هذيك. بعدين نحكي هكاك وطول جاني خويا قال لي: اسمع، يعني راهم ال goals هذو الناس كل عندهم منهم. ومن بعد جا حل PC هذا، حل Google Docs، وقال لي اقعد باش نعملوا plan تو لل goals اللي حكيتهم. بدينا نكتب: الجول الاول l'anglais، لازمني نكون ماستر في l'anglais. ال goal الثاني français، لازمني نكون ماستر في ال français. ومن بعد شفنا ال skills اللي انا لازمني نتعلمهم، خاطر انا معناتها نشوفهم purposeful ونشوف اللي انا نحب نولي انسان عندي skills هيك كيما ال marketing وال sales وال content creation والجو هذا معناها. حتى لتو مازلت ماشي بنفس ال plan، والعام هذا عديت برشا milestones، كل جمعة project، كل شهر نعدي milestone. مثال الجمعة هذه لازمني ننظم événement، الجمعة هذه لازمني نقرا الكتاب هذا، الجمعة هذه لازمني نتفرج في الكورسز هذا، الجمعة هذه لازمني نعمل public speech. شفت كل جمعة يبدا فما project، كل شهر يبدا فما milestone، وهذا كله قاعد يقرب فيا بشوي بشوي ال goals اللي حطيتهم من الاول، اللي هما ال goals الكبار والبعاد. باش نعطيك ال planning strategy نتاعي اللي بدلت لي حياتي، باش حتى انت تنجم تطبقها في حياتك وتبدا تعمل في small wins، تبدا تقرب بشوية بشوية ال goals اللي تحب عليهم. وباش نسهل عليك الحكايه، باش نقسم الفيديو هذا ل 3 steps: step الاولى preparation، step الثانية ال plan، وال step الثالثة ال execution. نبداو بال preparation. step هذه لازمها برشا تخمام، معناتها عادي جدا تاخذ لك برشا وقت. لازمك تشوف حياتك وتشوف شنو الحاجات اللي تحب تبدلهم وشنو تحب تولي وشنو هما ال goals اللي تحب تحققهم في حياتك. حاول تخمم long term تاع عام، عامين، 3، 5. انا عمناول كي عملت ال plan وصلت كان 3 سنين، خاطر بعد 3 سنين نولي فوت الباك، وبعد الباك فما برشا حاجات تبدل في حياتي. انت تنجم تشوف 5 سنين بلاني 5 سنين، تنجم تشوف 3 سنين بلاني 3، تنجم تشوف 6 شهور بلاني 6 شهور، عادي. المهم خمم انت شنو تحب تولي في المستقبل، وشوف شنو هما ال goals اللي لازمك توصل لهم باش تولي الانسان هيك. وكان ال goals نتاعك برشا، تحاول تقسمهم ل deux ولا trois catégories، معناتها كي يكونوا two ولا three big goals، خاطر ال goals اللي باش نبلانيهم لازمهم يكونوا كبار. معناتها ما تجيش تقول لي: او والله الجول نتاعي نتعلم نسوق البسكليت. لازم يكونوا goals كبار، معناتها باش توصلهم لازمك تكسب برشا معلومات، تتعلم برشا skills، وتعمل برشا projects. بعد ما عرفت ال goals نتاعك، تو في step 2 باش نعمل لهم plan. ال plan كيفاش؟ ناخذوا جول من ال goals نتاعك، نقولوا انت تحب تولي ماستر في l'anglais. تشوفوا ال purpose نتاع الجول هذا، معناتها انت علاش تحب تتعلم l'anglais؟ نقولوا خاطرك تحب تقرا لبرا، خاطرك تحب تتعلم الانترنت والانترنت كله ب l'anglais، حاجات هيك. تشوف تقعد تشوف شنو هما الحاجات اللي يدفعوك انك تعمل الجول هذا. l'étape الثانية هي l'outcome، معناتها انت شنو تحب يجيك من الجول هذا. تقولوا تحب تولي تفهم اي حاجة تسمعها ب l'anglais واي حاجة تقراها ب l'anglais، وتحب تولي تنجم هكا تكتب long essays من غير حتى غلطه. بعد ما تحدد l'outcome، باش نعملوا brainstorming، معناتها باش نطلعوا شنو هما الحاجات اللي باش يعاونوك توصل الجول هذا. تقولوا انك تقرا كتب، تكتب، تسمع ب l'anglais، حاجات هيك. معناتها تقعد تشوف شنو الحاجات اللي باش يعاونوك باش توصل للجول هذا. من بعد تحدد ال next step نتاعك، شنو الحاجة باش تبداها تو. l'étape الاولى قولوا باش تولي تسمع سيريات ب l'anglais. تو عندك goals اللي الناس كل عندهم منهم، وعندك plan اللي مش الناس كل عندهم منه. معناتها كانك déjà عملته والا باش تعمله بعد الفيديو معلم، تو ناقصك ال execution. احنا في ال plan عملنا next step، وال next step هيك تو لازمها تولي habit اللي باش تعملها consistently لين يوفى ال project اللي حددته، وال project هيك باش يوصلك لل goals نتاعك. مثلا انا تو ال project اللي عندي هو اني نكبر ال chaîne هذه، معناتها ال next step واللي هي رديتها habit هي اني نسكريبتي ونريكوردي ونeditي ونعمل thumbnails والدنيا كلها نعمل فيها. المهم فهمت الفكره، ال next step اللي حددتها لازمك تو تردها habit في حياتك. نقولوا تو ال next step تاعك هي انك تقرا كتاب. باش تردها habit، حدد كل يوم نص ساعة ولا ساعة باش تقرا فيها الكتاب هيك. باش ترد الحكاية جو اكثر، مش معناتها يعني قريت تصبح على خير، تولي كل ما تكمل تقرا تعمل checklist نتاع الحاجات اللي تعلمتهم، والحاجات هيكم اللي في ال checklist لازمك تطبقهم من نهار هيك. تو باش تشد ال habit هيك اللي حددتها وتمشي تعمل daily plan. انا ال daily plan نتاعي نعمله في Google Calendar، خاطر احسن حاجة مشات معايا. انت كنت حاب تجرب حاجة اخرى جرب، اما ننصحك تعمل Google Calendar. المهم تحط ال habit في ال daily plan نتاعك. قول انت باش تقوم من 9، تحط من 9 ل 9:30 ولا من 9 ل 10 باش تقرا الكتاب اللي قلت عليه، ولازمك كل يوم تعمل ال habit هذه. وما تنساش اللي انت عندك 2 ولا 3 goals. معناتها شفت انا كيفاش عندي editing و scripting و recording، هذم كل جول واحد. وتو بال plan هذا ولا عندك productive habits باش يعبيو لك نهارك كل. معناتها تو برا حل Google Calendar وحط ال habits نتاعك كل، كل habit حطها في الوقت اللي يساعدك. كل ليلة تبلاني نهارك، وكل ما تفيق الصباح تحل Google Calendar وتشوف شنو عندك باش تعمل، وكل جمعه ولا جمعتين تعمل طلع على long term plan اللي عملته، خاطر تنجم يكون فما حاجات تحب تبدلهم، نجم يكون ال project اللي حطيته هو لازمك تحط project جديد، وتولي حياتك هيك كيما ال série ولا كيما اللعبه، تبدا مقسمة ل chapters وفيها ميسيونات وفيها side quest. هذا ال chapitre نتاعي بديت نترين وعملت بدن به. بعد هذا ال chapitre نتاعي تعلمت skills وقريت كتب وتعلمت public speaking. بعد هذا ال chapitre نتاعي بديت chaîne YouTube. بعد هذا ال chapitre نتاعي توا كي باش تدخل القرايه وكيفاش نعمل équilibre بين القراية وبين اليوتيوب. شفت كيف تولي حياتك exciting؟ مش والله قمت تفرجت شوي في الانستغرام، بعد دورت يوتيوب، بعد في العشية مشيت خرجت مع اصحابي، بعد روحت في الليل عملت روند واحد اخرى انستغرام، بعد رقدت. خرجنا شوية على الموضوع. الموضوع شنو؟ عندك plan وعندك next steps حولتهم ل habits، ومن بعد كونت بيهم ال daily plan نتاعك. توا كل نهار باش يعاونك تكمل project، وكل project باش يقربك خطوة من ال final goal نتاعك. هكا عرفت شنو لازمك تعمل وحاسه بالرسمي باش يبدل لك حياتك. وانت توا عندك حلين: يا اما باش تطبق اللي قلته لك step by step، ولا باش تكمل تفرج فيديو الجاي، بعد الفيديو الجاي، بعد الفيديو الجاي، بعد الفيديو الجاي، ويقعد cycle هكاك ما يوفاش. كانك تحب تبدا تطبق، هاني تو باش نلخص لك شنو قلت في الفيديو، وكان تحب تنجم تعاود ترجع تتفرج عليه. اول حاجة تخمم long term وتحدد ال goals نتاعك، ومن بعد تعمل ال plan اللي باش يوصلك ليهم. في ال plan هيك باش يجيوك برشا next steps، هيك باش تحولهم ل habits اللي باش تكون بيهم ال daily plan نتاعك. كان عجبك الفيديو واستفدت اعمل subscribe، وكان تحب برا شوف ال goal getter system تاعي في ال description. فيه ال planning template اللي حكينا عليها تو، فيه organization system باش يعاونك تنظم حياتك، وانا باش نعاونك تعمر وتستعمله.